شوف اذا اكو وحده الفجر ابقى بالمطار بس 4 ساعات، يعني اقدر اروح بيه للبيت وارجع. ما ادري، خل افكر يا ربع وارد لكم خبر. وزانا ذهب ما ننباع، احنا اللي بعناكم وطز بعشرتكم. طز بعشرتكم. ما هم باعوها، عشرتهم انا البايعها، مو هم باعوها. سوزانا ذهب ما ننباع، احنا اللي بعناكم. بس بعشرتهم، بس بعشرتهم. انو سوزانا ذهب ما ننباع، احنا اللي بعناكم، طز بعشرتكم. طز بعشرتكم. يا ابني انا معجبين فينا. هم والطس بعشرتهم، والطس بعشرتهم. وسويتك انا. المثل هذا مالك ما يتعدل شنو؟ ما يتعدل ما يتبدل. هاي شنو؟ اي انا راضي بيه هو وعيوبه، انت ايش عليكم؟ حبه مو بيديه، تخبلت مدري شبيه. من تخلين على راسك؟ والنبي غير الشامبو ضد القشرة ما بخليه. يقبرني جنونك يقبرني، جننتيني معك، يسعد لي رب الجنني، عقلي كله إلك، بدفع عمري حتى لي تضلي فرحاني، تسلم لي. كانت حياتي بدونك ناسي فيها ضحكتي، ما كان عندي نقطة ضعف، من وين طلعتي انتي؟ ولما شفت عيونك طيرتي عالاتي، لما بعد اليوم انت من تخلين على راسك؟ والنبي غير الشامبو ضد القشرة ما بخليه. بس بعشرتهم، بس بعشرتهم. بس بعشرتهم. بعد اليوم انت من تخلين على راسك؟ والنبي غير الشامبو ضد القشرة ما بخليه. وطز بشامبو. وانا بيعتهم.